الله من الشيطان الرجيم وممن حولكم مول من بعد المدينة كل كرتين دمر مرضوا من سر الله كل كان دخل يا تيتن دمر على النفاق النافق يا بارو كند لا تعلمون كلا نم يتمول لهم إلى فير الساب لك كمل جندي دال لو تنول بسنة ونحن من صلى الله ونحن برند فانفعنا نعلمهم دلنا ولهم سنعذبهم بيونا في كل جنكن كتلا مرتين سينيا فلا دنيا جن أنن كبر وينكن كتو ولكن غيب دنيا جن أنن صاحبه فرا ثم يردون كل من يدل مرند الله كرلورمتو إلى عذاب كدايا كن كتو كما ذي من بورل ولل لمباتي وآخرون مودول فنم بجي ترفو ولسند بذنوبهم إلى جنوب يا للي خلطوا أملا ينامرو كبار لصالحا من كلا بارك دوتي وآخر سيئا إلى دوكو دنگو كلا جوماتي نقولوا لنيامي من كلا جوماتي ولم يلقوا متوتي من صلى بلا لكيلا نوما بارك دوتي يا ولا يجي هذا فرول من كنون جنن تبوك كيلو بسيلا ودو بارك دوتي جوماتي تولي ولا نيامي دي أسأل الله مواجب من زد الله أن يتوب عليهم فاستوب متوك ومولما إن الله من زكالنك غفور إن بكفر لالماتي رحيم نعم الألفنا ما تبردون كرما خذ كلا نمزتارك من أموالهم إلى نافلولتو صدقة إسج صدقة إلى نافلولتو ليجاكو تاجي تطهرهم يبيتوا لسنين دلا يبينا نافلو سنين دلا ولا وتزكيهم هل بيبي سنين دلا كبولا بنقول فلنتو طهارة حسية والمعنوية تطهرهم يسي سنين دي وتزكيهم عنك سنين دي كبو بنقول تو سنين دي كبو نقول تو عنك سنين دي كبو بنقول تو يكو بيوبي كلا نافلو سنيا أبن دلا فلن سنيا وصل عليهم إذا دعيت لي فلن إن صلاتك عندك لا جمال الدوامي باكر تولي سكن ومن مولتي لهم توليان لا دوام ين مولتي والله من زكلنك سميع اللهم غير التي عليم لنا لما تلهاد ألم يعلم وفدي من مندروك أن الله من زد الله ويقبل التوبة عدل توب المتى عن عباده على جمل ما يأخذ الصدقة على سدانا فلا موتى وأن الله أنكم من سكلنك هو التواب أتلن تقول متلاباتي يا رحيم أتلن ولا تبدون كلما وقل إلى ما يسمى فموليكم إيمانوا البار فمن دياتالي فسيرى الله وتبع إلى دمين فلمن سد الله بجيرو كلا أملكم الله بارو الله ورسوله أنا لك لا نما وستردون ابنات نور إلى عالم الغيب كتبكم أبرهم لنا منسوكا والشهادة أن يمكن بعضكم فينبئكم أسنى الكبار بما في مبيلك كنتم أدلت تعملون لك من بعد وآخرون من سر الله كما قدموا فلنصر لكم وطول لكم مرجونا يولك ودكن دتوبول لأمر الله من صلى الله عليه وسلم ولا قوتو مرجعنا مؤخرنا للتوبة يلقودكن دتوبو يلد لأمر الله من صلى الله عليه وسلم كان نوتي إما يعذبهم نمن صلى الله عليه وسلم ينكن قد تتوبي لا وإما إنهم فلن يتوب عليهم على فلاسة تتمرك كان والله من سكلنك وهو عليم ألم لنا التي حكيم تبني الله فلما تي ولم مسبولت من ناتا مرارة بن الربيع لنكاب بن مالك عن هلال بن أمية يقول لك تاب الياتب وكرا كل يالن درون ألم كيف من دين رامك من تكاب فمت يقولون من ستادة يقول لك سبحانه وتعالى والذين امنوا فلم كن هنبي ولو الذين امنوا فلم بيكن اتخذوا وليمدرك مسجدا جامعا متدرارا
ولن يندوا الذين مودوا فنم بكم اتخذوا مسجدا ولين يسلوا مدرارا رغم من التورجي bari maɗo aɗabato kammanen alal ñasilamu kammanen salo kammade bari yaɗo ñina kamma pour que muminoɗu tora wo kufrananin kafiriya yaɗo wole fanan kam wo tafriqananin ka janjandironin fatan fansiro ke baynal muminina muminoɗu tema isajanin dol salta kuba jamioto dol sina sali tollañin nafiki jamio fananto bitu yaɗo wole kan pour que misilimoɗo ke kafu fulati silamu ayata ɗum musel mo gasale kuba jamioto masidu kuba ite fan dade la inna fi jamioto wa irsada anil lamayinde ya yakim andiri din kira fananti liman haraba allah moye man sallallahu alaihi wa rasulahu wa ala kila min qablu janni balo la yado wadani yela kande qabli bina'ihi janni balo la yado liman haraba irsada liman haraba allah wa rasulahu wa abu amir wala yalo ولا يحلفن من صلى الله من بك للذي إن أردنا أن نلمل في وفن من جامع ودوتو إلا الحسنى فنين يدعون من دابندرو خير واسم بمؤمنون كان كرابين الوالد والله من صلى الله عليه وسلم سيدي على إنهم فنين جامع ودولادو لكاذبون فنيا فولا لموت لنكم موت لكافة يالهم نين يالكما أي لوكم من فنيالتي birin kila bida taboku kai boyo na jami'a da dole faduri na sarin yaje duwa kenye kila ko yin bida kan kilo da taboku bannin na dan safu da maje kila na da janna ka fada je ayu din da kai kana taje de na fi biya jami'a mun ta da kan la da kuma kana sali fihi min lan jami'a kuna abadan burai kana sali je de la masjidun jami'a man ussisa ya fando mamallande ala taqwa ala yasilamu kan min awwali yawm kabiri lum folo mede kila sawunta madina kono wa hakku o jami'ona toñayata an taquma fihi pour yesolije dole ko wala masjidu nabawiti dole ko wala masjidu kubati wal bukhari ko masjidu kuba wala la masjidu ussisa ala taqwa min awwali yawmin ahqqu an taquma fihi bukhari ko masjidu kuba lamde fihi rijalun kewle jami'on kono wala ansar uti yuhibbuna ولكن لك أن يتطهر بريسا ياك ولجنبول والله من زكلن كو يحب المطهرين أكفنزني عند لا لكن منك فنزني عند أفمن أسس بنيانه أفدي ممن يالا لوب فندما ألا تقوى على الناس لم لك من الله فمن صدى الله بلو رضوانا أن الدنيا فنجن ومن صدى الله بلو خير من أول خير ما يتبع أمن فندم مادم مؤسس بنيانه مي يالا لوب فندما على شفا جوف دينكو داكلو كان هارين دينكو من كرب إلاتي فنهار بي بل دينكو فلانا تبا يالو لا في نار جهنم ديما كنو دينكا بافلان تنجا إتي يلا فندما لن داكلو يبقى بنخرج بيتم من أبدا دين أكم ده الله جامع يالو بني سالدا من أبي نابي بولا جهنم شو ده مثال من كلام الله الناس لما كنده والله من زد الله لا يهدي القوم بكم ملكا دندي ظالمين من ولاة المير الالتي لا يزال بنيانهم من زد الله بين يدرب متوللا الذي بمن من بنوا بتوليا دوريبة نكسب من كير وتي في قلوبهم يسون مولكم إلا أن تقطع قلوبهم فيسون مولدا كنتم ولم فيتفادون فهم بسكرين جل ما بموي يبتر سكرين جل سلول ولد والمسكين على صحاب اليوم اللي يبون بيكو يجي يسون كموت والله من زكلنك وهو عليم ألم النار تعالى دافع الله لها الأولى حكيم وبندر الله فلما تدر إن الله من صد الله اشترى من المؤمنين يسندر وجهك المؤمنون أنفسهم يفعلوا النير لله وأموالهم ألينا لا فلوه الله بأن لهم الجنة وسندرون ولم يندكوا رجلون بيتولي يقاتلون في سبيل الله إذا جالك لو كان من صد الله الدين ولندوس لو كانوا فيقتلون إذا كافرون فعلا ويقتلون كافرون بيرلون فعلا وعدنا عليهم ولا يدول من صد الله حقا من بتونيا يارند في التوراة وكن والإنجيل إنجيل وكن والقرآن أن القرآن وكن ومن
متكيرين دي أوفى بأهده من من درورة على الله لولا من الله فتاك بمنزلة بمنزل الله فاستبشروا الذي سيوا ببيكم الذي وافرون الذي ينفرون الذي بايعتم به فيرون من علي وافرون ياك على لسيوالا وذلك الذي وافرون من علي هو الفوز ولن يؤتي العظيم من ولد التائبون من سأل الله فجور من نكتوب كبفلان كفيان النافقيات والآبدون أن من نكتب من سأل الله فبوك لسان للالوتي الآبدون أن من نكتب من سأل الله تنظر للتالهات بك النصائبون أن من نكتب على بطو سيدو تامالاتي يكون من هجول من يمان أمرتون جهدون للندين ولا نبادي يكبول والسائبون ولن تامالان من يانون على بطو سيدو على بطو وليفين تامالان كنود بدل ka sai kuna nan sunna du yau da ta balade siya ha ta moti aka ga suma fananti mun yi timali fulo be na da jede wa sai kuna nan ta mala du alabatu kan kuma hijole be nyama nan kuma ratu nin jihadu ni londi ni no nan badi ya ke guru anabi wa sai kuna nan sunna du arraki wala min ga rukunna luti الساجدون أن سجد الأرض ولن سجد الآمرون بالمعروف أن يأمر الله منك يأمر لك كوكندك ولا والناهون أن فتندر الله عن المنكر كوكر والبار ولا والحافظون أن تنكر الله لحدود الله من سكر لك ولا نالولا وبشر جيران ما سيوندرك المؤمنين لمن يأمر لا ما كان للنبي أمن يوم النبي ومولى كيلاد صلى الله عليه وسلم بلغ فندما بلدا أبو طالب أكبر داني لا استغفار ولا أن سايب ولد فلا فامان رفعت فقد واني يكال داني يجب كفر ولا عرف يهنيد ما كان من يندوت للنبي النبي ومولى والذين آمنوا من الإيمان ياتا أن يستغفروا بريجن بكفر دانوك على بلو للمشركين فلن كفرون كوليا ولو كانوا أنهم كافرون كذا ولي قربا دربا المسجد أنهم كذا والتي من بعد ما تموكوا لا تبين لهم برابي بدن يوتو أنهم كل من بعد ما أصحاب الجحيم جهنم دون الموتد كان بفاد كافر على كان بفاد كافر على كان أقول جهنم أقول جهنم دون الموتد سلام أنهم كذا يقولوا فاد والله كذا بعد ما تنافر كان دعاء كايد إن دلنا رسالة أرسل موسى من كارو كانوا النبي الله إبراهيم يقول استغفار ودان يفهم مكافر أقول يهنيد وما كان استغفار إبراهيم نبي الله إبراهيم رجل بكفر دانو على بلا من كليا فيه أفهم إلا أن موئدة فالله دو كان درو وعدها يا ويا فهم لا دو منا كادو ما بكيرن كفهم بتوبلا أقول أستغفر لك ربي بألا دان لا يبني بكفر ولا بلا ما كده فلما تبين له بلا بيبدا إبراهيم يوتا كويتاما أنه كاد ولوفا يمدوهم جولتي لله من سكرن كيو إبراهيم كويتاما كافا على كافر يا كما تتوبلا تبرأ إبراهيم يقول منه جنوب كفر ولا فايني إن إبراهيم نبي الله إبراهيم لأواه فدالكم بولا بالن ولا بالماتي حليم أدون كنت دي بالا فلما تدب أواه كثير التضرع والدعاء دالكم ولا بالمات من سد الله يلن ولا با حليم كنت دي فلما تدب بلا من دعاء تفايد ولا تني بالو نغنا على قوة كان فانكم لبيجد أدنو نبي الله إبراهيم يوم بنيامه ولا دعاء صافا كيسان ولا غني ما كيسان دي سايبول فلما نقول ولا فتا كافر يا كن من دعاء كي لما لا يملي لبنيا وما كان الله من زاد الله من كلي يدل قوم الناس من في دندي بعد إذ هداهم عليك أن نقول بسر ما ديننا حتى يبين لهم ما فنعهم ببندي يوفلوا يتقون يبسل الله من نبارته نبر دار سوق تابن دار ولا سكوي تندي سون دمكنو من يوم تدرو يبكن الله ولا سوق مالد إن الله من سكلنك بكل شيء هو كوكا عليم ألم قلنا لدخول بيركيو إن الله من ستر له ملك السماوات
والأردان بانكو يوهي أتلك بالندروك ويميت أغفارو فلنك وما لكم أمن ترى الله دمدملي من دون الله من سر الله تنوتو من ولي بسنوت الذي ولا نصير ألما كير لفننت الله لقد تاب الله والله من سر الله توبي متوك لدي أيال توبي متوك فلنتو من دي على النبي ومكان والمهاجرين أن بين نار من كرم كان قولتي والأنصار أن جاتي من كرم مدينة قولتي الذين اتبعوه من نبلة كلا نما نوما في ساعة الأسرة كل يالي واتولا ولن تبوك كيلوتي في ساعة الأسرة كل يالي واتولا كذا كذا كان دخل مبارك كنو بل وتسيار دمر ولن تسيار من بعد ما تموكولا كاد يزيد تزيغ أسوتيات فنبرك جنك قلوب فريق كفود رسول موسوتيات كجنك منهم كلا نما سات الله كنو رغسلوا بايك ونسوا كنو تلولا كم نسابلا ثم تاب عليهم وقال من صلى الله عليه وسلم بمتوكه ولما أي سبتين دي بلا كلا نوما إنه من سكلن كيو بهم يدل لك وتورهم بل فعل لماتي رحيم لما لا لماتي فريم وعلى الثلاثة من صلى الله عليه وسلم مدام صفوفنا ملد ولن كابت بن مالك أنا مرارة بن الربيع أنا هلال بن أمية الواقفي وعلى ثلاثة الذين من صلى الله عليه وسلم مدوك مصفوفنا ملد خلفوا يمن لك ودكن لتوبوما للتوبة خلفوا وللتوبة يلقوا دكن لتوبوما كانوا كلا بصاحبوا ينالان داكم كلاموني كان ديامد باو كاب فما يحدثوا فيها أبو بلي فلا تابو سوجر وسيارة بار أنا مبوك تجي بيتو بسفر منكم بريسي تدرون النبي مو كبر من كاب جدونا دولو ها نيديا دولو ليك ما جابل فدولو هني يقول كلا مالو مناتنا مننا دبري من كم يوم فتوت برا كوب كاب كاتف ما يجلا من تانو بري أتكلم فونو دمور أبلو كليا تابو أبن تانو birin kila wada rasulun sahabar mukana kila bu sahabar mukana dia ibe madina kono je bi jahal ibije yamaro fana na da ko be kundu la dimbaya da sile be nyame ni mo kadi ya madina kono la ba madina de tete ni dara jamin kono sahabi kilim bike da ko kila bike da bare bi na rafinti ibije foti tardu no bila sile be wala halu ni man sallallahu alaihi wa sallam kila kan ko ila tubo ngama tayi mo fulo min da do kabiya ayal den ko wala ayo so den ko min da do fulo dina ada man sakiyo do ila taro safa jannen ila tubo ayo kana o kay ngama ko muhammad ya ada kun talala na ala sahibu bi nan tele jan se femo be di bira wala taro kana ayo fay dimba abu ka do kada kay bi ma si bi ko ran ko kila kan wala mo min kan ni man boriya ta ne kan wala mo min kan ni man boriya لا تلتبوا متى أقام والد جنكو وعلى الثلاثة الذين من صلى الله عليه وسلم فلن نتوبوا متى خلفوا يمنكم متوبوا ولا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض ولا يلقوا توبوا يلقوا كن توبوا ولا فبر المدينة بانكو تتيبوا بما كفرين في مبي في رهبات مدينة بيروا رنياو نقرأ تتيبوا كارون النبي ومبكديام وضاقت عليهم أنفسهم ifamunu ni fana ndete bulu kido ko le masabula wadannu idan kana ya dan inna anko la malja tu kudingira ne sembe dingira da kirin min allah ka kana alama illa ilayhi fo yamur mala dalla ala dam malakan de kana no lama thumma taba alayhim wa qala man sallallahu alaihi wa sallam tubu muta ana man da bin tubu la liyatubu ruin ne se tubu se yoke وفقهم للتوبة ثم تاب عليهم وقال عليه من تاب لتوبوا ليتوبوا بروس توبي إن الله من زكلنك وهو تواب أتلن توبوا المتلاتي يا الرحيم أتلن ولا تبدون ما يا أيها الذين آمنوا أتلمون من الإيمان يا تعالى اتقوا الله الإسلام على سوقود تجي وكونوا عليك فليترفنهم مع الصادقين كفرين تونيا فولا لفيدا للإيمانيات أنا الله يقول ترى تونيا فولا لفيدا ما كان لأهل المدينة أمن ترى مدينة قولي ومن حولهم عن من بيت الكرة الله من الأعراب
كبسند زاد يا رب لكنا يتخلفوا بريكم عن رسول الله كما لك لمنا بذاك الدلات ولا يرغبوا إكنا جنك فلان بأنفسهم كرسول فلنا عن نفسه كتم بكيلاني لا يرغب بأنفسهم إني يلقوا كانكم ما يبلو عن نفسه كتم بكيلاني ذلك نياجن كيف تندبرك ناكو مخلوق كيلا دم بلايتا بأنهم أصاب دين لكوتو لا يصيبهم ظمأ من دوت يدل سوتلا ولا نصب بدا فلنتي سوتلا ولا مخمصة كونغو فلنتي سوتلا في سبيل الله من سطل على دين ولندو سيدوكا ولا يدعون يدر لفنم موت يندر دمكرات يغيظ الكفار من دروب كافر كم فادا ولا ينادون يدل سوتلو لفنم من يدوبين كما من سطل الله جابوتو نيلا سوتلا ولا يدفارو كلي كنان نغدو يلمتكنو يعني من بفو يتنجل دفن سوتلا ولكنو إلا كتب لهم فوز سفرو كيتو ليدرون به وكل من يسوتو أمل فوز بارو سفر يالا درون صالح من مبارك لوت أنا من ولا يسوع كده بقولكم براجو سفية إن الله من زكلانك ولا يدير أبغى ببروك أجر المحسنين ونما كلا الجولا ولا ينفقون دم نفندر وبنانكلا نفقة دم نفندر لا صغيرة من بدويار من تمرد كن كندول ولا كبيرة أنا من فنا ولا يقطعون دكندر كلا واديا ولمبنا إلا كتب لهم فمن زل الله سوى فنن سفيه بارك الدتا سيبرا جالا ليجزيهم الله إن من زل الله سيدرجو أحسن ما فيما بين ما لا كانوا يتلتتا يعملون وما كان المؤمنون من زل الله كمن يمؤمنون لين ننتبه من كلا كفولتي كلا بلادتو أمن يمؤمن لينفروا بريا فندك داخل البلاد كافة لهالة بهم فلولا نيكونوا نفرا فندتا من كل فرقة دنقبوا كابلا كنوا منهم يتنموا منهم كنوا طائفا كفوه فند وليتا يندولي تسوكنوا ولا يندكلا بيكا كرتاد بيكا كرتاد ليتفقهوا پروکو رسوکو سیلا لسوا اسے لندو سوتو ليتعلموا ما نزل على النبي صلى الله عليه وسلم ويعلموا السرايا إذا رجعوا من الحرب ليتفقهوا برين نسوكو سيلا سكرن كيلا بلسلون دي جماع سوتو با وحوي بجيلا ينكيلا تطالا لكو ملد سيلا ناجي راية من دل كيلا فيجي إساجي نكيلا تطالا نادي فننسو كرن دالا لأنهم قد يذهبوا وينزل الوحي قبل رجوعهم وإذا رجعوا يعلمهم القائدون مع النبي ولمكم موتد ولن يندما كان المؤمنون أمن يمؤمنون ينفروا قربه في ديراك البلاد كافة إبهم موكيو دولي تسوق نودي كلن آيو جيتي كوما نيتلبون نكيل البلاد من سيلا لسيفنا كرن دولولا فلولا نفر نكون وفنددنو من كل فرقة كابلا كل منهم تلكون طائفة نيكونو كفو فندد جيوة على كيلوتو من دولي بدون ليتفكروا برمنا ببطن دير رسولنا فلنسفا موسطو في الدين دينو كولا كارن وحيو جيتو لنجال كيلا سابن دينوتو ولينذروا أليس جنن سوكنا سيلا لسمسلان دير وفننكي قومهم إبادي ملمن ندارك لبلاتو إذا رجعوا إليهم نور مرون دير لغنن كمنا كلبلاتو لعلهم من سابر فنن يهدرون بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا أبنوا من الإيمانيات قاتلوا الذين لمولك يلونكم من رسول الله من الكفار كبكافرون من رسول الله كافرون كنادي كلمة وليجدوا إذا صدروا فلنك فيكم ما تلقون غلدا سنرون كل يالا ولم سنل لنكو أن الله من سكلنك مع المؤمنين والمتقين الذي ما ربك فرن من الناس لنا لما وإذا ما ننتم أوتما أنزلت سورة يسور الجن ولما الكبار القرآن وكنوا فمنهم يدلون في قولكم من ما كثر يدلون في قولكم يقول من كفا كفنيود يكو أيكم منافق بما تلكم بما لم زادته هذه من آية دين ومن لفا إيمانا لمن يالا
ñiñinin karo mu istihza wala tutulun do jelo le de mun ñu ayo min jita dum ay dum la liman ala fatu saji o fu be jelata fa amma alladhina balamu min amanu limaniyata fazadatuhum wa ayatun mukawla fa imana limaniyala layhum isna wali yastabshiruna bisirula ayo min jita wa amma alladhina balamu min fi qulubihim maradun kurama be sondo mudu kono wolen dankene yala lam foti fazadatuhum wa ayatun mukawla fa bisayan kafir ya la ila ribisihim ila kafir ya kan kufran ila kufrihim kadon kafir ya muku so ne sai ta bulati kula ka ke lafa ko so la kada kafir la ko so kan kula ke lafa kafir ya la kafir ya kan wama tu'tun arfa wa alhalahum yutul bi fa la fanan kafirun kafir fa talade awla yarawna fa min man jero ke ban annahum qulu yuftanuna ikedul jarabil fi kulli amin sawosa marratan sinya kilinga marratan waran sinya fala kuram dun sanji jada summa la yatubuna wa qula bika sunnatu bila kabura inna fi qiyadatu lahum adu bika jabana mu yadhakkaruna nisaka wandi wa idha ma unzilat suratun manzala Allah banantum wa suru jita nadara ba'dhum idul gajibero ila ba'din kadatu kan hal yarakum wotum moy gano jibe purmi amare sey wala ay finde ka ko nyoy ko hal yarakum fa kali jele bam min ahadin al mukilim wala nen so roje la dron e jamal be sey so je sa ko mona ni be wala fo mo le be jele ban ne ko hani sey yuku mo lo ko to kili bita wala ita jo se kili yole wala mo fo e kila da ma sey hal yarakum min ahadin al mukilim ba jele bam wala te be da men ne ko be wala je mo le be jele bam hani mo tan jele ifo lo ita ni mo dal do ko tare do ko do ka kile ngiri yole te wala nyama yetale intu mo to masoro jite nyale to ka wala ke wala nyande wa idha ma unzilat suratun nintu mo to masoro jindiki la kama yakare to na fi koli nadara badu isa je do ga jibero ke la badin do kam hal yarakum ika funyo fa ka to jele ba min ahadin munete be damen fu mo kidin nyabe la jele ban ni ko be wulila ni aran ko mo nyabe le se to tangundi no do kuriya kan ثم انصرفوا منزل الله وقول سيقول كي لما كي ودي مسلم يالا صرف الله منزل الله فلا يلا مندرون النطر وقتلني قلوبهم يشندوا مولا بأنهم أصاب ديننا لقوت قلوبهم مولا موت التي لا يفقهون من تعلم ما يرتون مولا لقد جاءكم والله تونيا ناتلد الكم من دون ناتلد رسول ولم كيلان ما ناتلد من أنفسكم abudadu fanu lakum min jinsikum wadul arabu anatul quraishin qulu abudadu fanu lakum de abudadu lakum min anfusikum kawali fanu lakum allah be ko daru lakum kanu inna allah astafa kinana min walad ismaila wa safa quraish min kinana wa safa min bani hasim wa safa bani hasim min quraish wa safa min bani hasim wa min anfusikum abudadu be kum albe jin albe kum ma yaru lakum de ismaila yedingol men be wulu kinana yedingol men be wulu hasim yedingol men be wulu quraish yedingol men be wulu kila sallallahu alaihi wasallam wala min laqad jaakum wallahi ana dalika min rasul kila na dalika min anfusikum min butal bi fa'al fa jinsu lakum azizun akola ya batale alayhi kila nyimma kan ma fi ko le ya tabul ladhi antum min batul batan lila ولن قوة سالبة لبرك ولا لكم كل يتكيلا كل حريص عليكم كلا منوتسي على لكاتو لكم قرال بيتو بالمؤمنين لمن يأمر فنان كان رؤوف أمر فنان يبال فعلا بالتي رحيم أمو يني ولا بال فنانتي الحسن بن المفضل لم يجمع إلا هو لأحد من أنبيائه اسمين من أسمائه تعالى إلا للنبي صلى الله عليه وسلم ألا توفلك عبدي النبي ومكين ولو كانت كيلا عليه فسماه رؤوفا رحيما وقال إن الله بالناس لرؤوف رحيم ما دي كيلا فنم رؤوف رحيم من صدق الله فنم بالناس لرؤوف رحيم ولم يندب المؤمنين لمن يامر يرؤوف كيلا من يبل فعلالتي رحيم فإن تولوا نين يخودني لمن يالي من سنبلا لكيلا نوما فقل
كلا نمي سافيكو حسبي انت واسو الله من سكلن جودا ما لم واسو تدي أتولون دنا تولي أنا لا لكودي درون لا إله إلا هو من زاد كريم من بدو زدون فابد بليا يتورا إلا هو ومن زاد الله دم عليه توكل دان كوكو من سولك هو من سكلن كيف رب العرش أدل الله رسول ماريتي العظيم لا رسول من بورد كلام كلا يا مرد متلاتي لفلن جرد لمن ينفل ولا سبب لمن بيرد يا مالين بلد ولا من فوق يا ناسوكا ولا على ولا سورة يونس نبي الله يونس لكم ما فيكم سورة لكن دافن جل كيلان ما كان جنة كبايم بايم ورسول يوم ما كسور لتجد بسم الله الرحمن الرحيم ألف حرف سبب منفصل ولا تلك من آيات من كرام نارية آيات الكتاب القرآن فهم آيات من جديد القرآن فهم آيات من الحكيم القرآن من بتبلي أكان للناس وكذا مربوطا عجبا كاوكولتي مرحبا مكانوني من فني كذا كاوكولتي من فن الله وإن الله إلى أن كيكين كان منهم من بدمن بدك لكم وفاقد يكاكورة لهم أن أنذر الناس نقول كيكين ويسمون مثلا لي وبشر الذين يمر فننسي وندي آمنوا من الإيمانيات أن لهم كابيت لي قدم سبكين تونيات من ولبيت لي عند ربهم بما يبقى فيقول يسموك وقال لكم هنيجت قال الكافرون كافرون إن هذا لما الفرام بينهم كفر أمة لسيهم وتولى ماتي مبين من ببنكير وتمنى أن أكبر تتامن دلالة وتدى إن ربكم على المهري من يندكبر الله ولم يوفي بدون صوتي الذي منصور من خلق السماوات من يسمى ورود ولدا والأرض أن ينبنكوا في 6 أيام تلور كنتولا ثم استوى وقال أنا دخل ما فات فنم على الأرض لا رئيسه كان يدبر الأمر أنا كنا كيتي دافع وتيما ما من شفيه كان يقول لكن ذكر إلا من بعد إذنه فعلم يقولا ما نجد لك يقول بنا كلا قالوا لو كنا نبغى كلا أقول مبين لكهني ما من شفيه إلا من بعد إذنه ذلكم ما ينفع الله تليته الله ولم ينزل لك وفوته ربكم أنا بعد ماليته فاعبدوه ولنكم كما ملك ونصب لكم بأيدي أفلا تذكرون فالذكر لكم إليه كلام صدى الله كان مرجوكم البيم من كتاب ولد جميعا البيم من وكيو وعد الله منزل الله يدل ولد حقا من بتونيا يارين إنه من سكلنك ويبدأ الخلق أدل بن دارو فلو كلا إلى بيتنا ثم يعيدو وكلا إلى مرندك أدلاك من يفرن دنيامين ليجزي الذين من الناس مولجو آمنوا من لمن يدواملوا إكبار فنما الصالحات بارك الله في القسط تلمكم والذين نموا فنم كفروا من مكافريات لهم شراب من فعل بولي من حميم كبهنم جيكاندوتو وعذاب أن ينكن كدو فنم بي أديم من بد من دم بما وبسابة يفعل لا كانوا يتول ترتا يقولون كمن كافريات هو الذي على من صوت جعل الشمس ميتل ولبن دكاكيالي ضياء نور كل من كيدتل نور مدولة نور كندتا كلياتا والقمر يكرف لبن دكاكيالي نور سماتي وقدره أنا لا يقدر له كرولا لا يكون تلوكاي منازل جيدين كرا لما جيلا دامن رولا جيدين كرا ما من سيتي لتعلموا ينال سنن لو غادر السنين سولير كولو لا تكرولا وتانن ناتو الحساب أنا لا كنت رول فلا لسول فلا كرولا وتانن ناتو أقول إن منازل أنجام أميزها فلا تحكم وأما الاسم قدرت لا ندوم بتين سريا بعده دبلا هكذا أنا تنزل النصر تلا
ولا منازل كما قدرنا منزلا من سيلمون لتعلموا عدد السنين والحساب إذا جالس سامر يقولون وإن كنتم لسوف لهم بطرف يبي سكول منازل بيا يبيتون على سكول إن كبا كتلد ما خلق الله منزل الله من دار كذلك ننتلون ننكرون لنا منازل إلا بالحق فتونا كان ما يرد على مدرات كان يفصل الآيات أكال كلم بايا دليل ربيبون دليل يوتن لقوم مولي يعلمون من بالنا إن في اختلاف الليل سوتو فنن من واليته والنهار ننتلبلو أفلم بدا سوتو كنو سام بتلبلو كنو بنادنا سوتو كنو كتكي أدون ندون سوتو كنو بكارن تلبلو من بدا كنو فتاتنتو tilibulo se jam fawato du suto e sutuya suto fanan se jam fawato du tilibulo e sutuya indo se kandi indo e sumaya ronyin tiluti suto nen tilula nyi nyo falem hakili mala nyi da ko sila de wala nyi de na fi ikhtilaf al-layli suto fanan nam nyo waliyo wan nahara nen tilibulo wama khalaqa Allah wa lam yanzala fi min bidda fi samawati samfada worudo malaikun nen tilul nen karol nen do wal ardi ana men da ban ko fanan do be yam nen bere kon لا آيات من بهم دليل لمن صلى الله عليه وسلم بيان سمبولا لقوم مولي يتقون من بسل على الله من بهم آيات الكونية التي إن الذين مولوا من لا يرجون بقدكيني سسلا لقاءنا من صلى الله عليه وسلم يا مؤمن بقسلا ولا ورضوا يدلوا بنا رفناهم بالحياة الدنيا دنيا بل ودم لله وتمأنوا بها يسلم سمايات ولكن سلم سمايات الدنيا بل ودم لكن والذين هم عن من يالونكو عن آياتنا نكلم بايا دليل ما غافلون وفلم من الله أولئك هم رجعوا قولوا ما واهم النار ولسبب دينكراني كفنا ما دينكرام دينباكم التي بما أبي سابدا يفهم للا كانوا يتول ترتا يكسبون كما بارك في الله وشكرته إن الذين آمنوا بالإيمان يأتى والذين آمنوا إن هذا بار فلنا الصالحات من غير بارك التي يهديهم ربهم إيماني بكن لا بإيمانهم إلى الإيمان يلساب لا تجري أكبري من تحتهم ولا ربهم إلى يركض والأنهار دار الكبر في جنات النعيم نمو أرجنو كنو دعواهم منزل الله ولا كل الكمل طلبهم لما يشتهونه في الجنة أن يقولوا نو ولا في وفي النار جنو كنو يكجن دوار ودم على فني يفضلون يساعدوا في مينا ولا من دعواهم ولا كل الكمل فيها أرجنو كنو سبحانك سنيابي اللهم يتعالى نقول سبحانك اللهم يساعدوا في مينا دعواهم فيها سبحانك اللهم إلى كل الكمال ولا وتحيتهم إلى نيوكن تكون دندر كما فنايدا مالوتي ما فيها رجنا وكن سلام لنكي سوكم ودكم من كنيوكن الدنيا جنامين وآخر دعواهم إلى كل الكمال لبن لا أن ولن يندكوا الحمد لله تندون كمال من قدوك عليه رب العالمين دعوهم بماليو نيدمروا لك إذا قدروا الحمد لله رب العالمين ولو يؤجل الله للناس أقول لو يؤجل الله نيكون من صلى الله كقرن دندروا كنو للناس مولي الشر ما سيبكوا لا استيجالهم كما كقرن دندروا ننتري يندروا كي كان يامن بالخير خير كولا على كترياك كيرو دين نيامن ni kono ba si bolo fana ke talen da kai ake dinna wala nyama den no duniya banda ba duniya hako den no banda ba duniya ko duna bar kai wala kana ba si bolo ya dukundi wala yuwajjilu Allah ni kono man zalla Allah ka tare yandiro kenu linnas mawliya sharra ma si be wala istijalihim ko me ka koron do nyama ngani ane ka tare yandiro ke kan nyama bil khairi khaira qulu la la kudiya den na banda kiti ay la quraidihim itulu kan ajaluhum
تلاوات الله النبي بنت فادك ولنا بناك من عندي دومندين فنظر الذين لم يموتوا لا ولن كموتوا لا يرجون من جيكي من بك جيكي لقاءنا منزل الله كم بين يا من بك جيكي ولن كولتوا في طغيانهم إلى في البنديات يا مهون يتذكر كيريان لو دنا تموت وإذا مس الإنسان نا يهدم دم الصوت هدم دم بما ولن كافروت الضر ننتورو لا داك ولن كورا ولن فوار يا لتي دانا منزل الله كويسا جاسنكم من دي لجنبه أكرت عندهم كان أو قائدا ورنا سيبا سنكم من دي أو قائما ورنا بلورنا سنكم من دي أرنسلن تورو لنا رسلن لبعد هولا ولا لنا مسألكم من دي فلما كشفنا منزل الله كبرت ملا من نور روكي أنه هو تكن ضره ولو تورو بنا ولن ذاك مرة تندن دار كافر يا كان أكمن ذات لم يدعونا نانا منكم أن نفهم إلى دور كذا تورو ولن ذاك مسبو ميا كشوف سينا كذلك مثل الله من النجم بارا جو جم كندي نياكو تنيا من زين للمشركين يجم كندي لو كفلان كفلون كيرو يتنما يوم بيلا كيو كانوا يتلتتا يا ملون كمن بارا ولقد أهلكنا القرون والله منزل الله كما كرنا ولو هلكل من قبلكم من نسابن جنات المكان كولو كنا لما ظلموا بريا فلان دفيا بارا وقد جاءتهم رسلهم ما أدرك لا يأمرنا في روكي كانوا بالبينات دليل الله وما كانوا جنمانك ليؤمنوا نسلمان ياد كذلك منزل الله كما ولو هلكن يامن نجد القوم كما بيجوتني المجرمين من كلام قلوتي ثم جعلناكم وقلنا دار المكان كولك خلائف نرسل إلى في الأرض بانكو كانوا من بعدهم ولا تنبوكو لا لننظر ورنس جيبيروك كيف نادي لمو تعملون نالفنا ببارك نادي لي وإذا تتلى عليهم ننتم موتنا بكرنا من آياتنا أن القرآن آياتنا بينات من بيبون أوتورهم قال الذين من سفروك لا يرجون من مالكي لقاءنا عندما صلى الله بن يالا إيتي بقرآن قرآن دون لا تنتظر يبان غير هذا ممن دوتي ni ba na tala na anu dunnan kamo kana tara kono de aw badilu nin do de do na tino la wata nyam be bula de man di fa ye kul kila ni ma fa ye ko ma ya kul di man nyante anu badilahu nin se ni mal qur'ano ila man di min tilqai nafsi mfa wandi ma fa in attabi'u ndaga fe mo fenne noma illa ma fa ma yuha ilayka ma wa yujin kanu inni nda muhammadu wa khafu مثلنا إن عصيت ربي نعم ماري سوكي عذاب يوم نزل دنيا ينكن كتو لجيل عظيم من بورن ولا نلك يا مسامتي ورنن دار فم فلن القرآن وينكن كتو بمالا كل كلا ما فيكو لو شاء الله من زل الله لفتا ما تلوته دنن دل نيال القرآن وكرانو لا عليكم أتلكن ولا أدراكم أدم من صد الله تعالى لندن دلا القرآن فلنا به ولا أدراكم تعالى لندن دلا فلنا به القرآن لك بنت بلو تعالى لندن دلا القرآن لك بنت بلو لو شاء الله أدم إنزال القرآن ما تلوته عليكم نم على لفظ القرآن وجند بريانا لا كرنا لي ولا أعلمكم به ولا أعلمكم به مني ولا من غيري ولا أدراكم به تعالى لندن دلا القرآن لك بنت بلو أنا كبنت نبو ولا أعلمكم به مني ولا من غيري دولك لو شاء الله أن لا أتلو عليكم هذا القرآن لفعله ولو شاء أن يجعلكم لا تدرون منه شيئا لفعله بين هذا الاحتمال وتدرس ولا يندكم الكلام ما فيكم لو شاء الله لمن صلى الله لفتنوا القرآن وجند بريالا ما تلوته عليكم دن ذكرنا لي ولا أدراكم به أدو على طالب دن لا القرآن ولا كبن دبل ورنتنو بلو طالب دن لا كبن دبل كبرن كبن تنو بلو هل بي ولا أدراكم به نالفت فنا دفلون القرآن وجندو نالفت فنا بو فنا كده
فقد لبثوا كارند محمد سبتتا فيكم أتلكنا أمرا مسنجي جمال سبتا لكنا ولن سنجي تنانتي من قبلي جنة القرآن وكننا ما نمسات عليه أفلا تعقلون أفلا تعقل ما يلقون ورنا يا جنة سادن ولي وأمام بوم بلود فمن مدكيرند أظلم من تونيرو ورد ممن كدم بمولا يفترى ما يكون في فوروك على الله من زل الله كان كذبا فنيالا أو كذب والله فنندرون سوسوروك بآياته القرآن يقول الله إنه كنيا من ينتي لا يفلح المجرمون مكرم الكنوت بيالا ويعبدون كبتروك من دون الله من زل الله تنورهما يكفر من لا يضرهم من ديتل تورا ولا نيما بتو ولا ينفعهم أتينا فعل فلن نيابة واللين جلمتي ويقولون يكفروك هؤلاء إن جلم من جدهم سبحانه من من قل لك أن يرلاتي عند الله من ست الله بتا قل كلا نما فيكو أتنبئون الله أفدي لك من ست الله كبار لبر بما كاكبار فإن لا يعلم تمملون في السماوات سنفد ورود سندولا نام من فدلون في الأرض بانكو كان سبحانه سنيابي من ست الله ناتو لبو كبار لفهم لا مملون وتعالى من سكر دادا ما كبو فهم بيمكي ويسرقون لنك من فلك فاما وما كان الناس منك إلا أمة واحدة فمن دو باكر درون ولن دين باكر مولك ولكن كبن بمبا آدم تلولا كان نبي الله نو تلولا دولكو كان كبو إبراهيم تلولا كان أمرو بن لحي تلولا ما يجرم بتوساب مكا أمرو بن لحي ولن ينبهي من سايبة النات فاختلفوا مولنا دنيا والي ولولا كلمة من دارن تنو سبق من سابن من ربك كبر كلا ما ماري بلون لقضي بينهم جنة منزل الله بكيت الأمر تيما الدنيا جم فيما فيه فيه من تو يختلفون كن والي من تو بدل الذي من سابن تا ولن جو بكلا الكيام رد ويقولون ما كان كل كفورو كبو لولا أنزل عليه نكون يجندر لكن كلا ما كان آياتنا آيوكا وكبولا من ربي كبا ماريا بلو فقل كلا نما فيكو إنما الغيب كوما برمون لله يبيرون بمن صلى الله دم على يادي وكوما برمون كنا لكن ينكا وكونا من ينكا والفنم بولك والفنم بولك ونودي فانتظروا برال سيئن كنكر ولا ميدرون إني دفنا معكم بكفرمة الفيل من المنتظرين لما إلا لكم بنا وإذا أذقنا الناس من صلى الله عليه وسلم نندي برمول بنت لما كافرون رحمة النمولا من بعد ضراء كل يالن تورك ولا مسرهم ميت لسطو إذا لهم إسنا جاست ريتولي مكرون دبرسيتو ستريتولي في آياتنا نكلم بايا دليل الدولن تلون بجرون فليندر ستري بيد كل كلا ما فيكو الله من زد الله الله من زد الله أسرع مكرنا ترياد دبرسيت ولا إن رسلنا قلنا ملائكة لا رفعوا يكتبون ما يكفرون بيسفل تمكرون من دبرسيتي ولن حفظته لوت هو الذي على المنصود يسيركم من كادر التندي في البر تندولكم والبحر نمبالكم حتى أنف إذا كنتم نادر ترتا في الفلك كل ملكون وجرين بهم إن أدعو كل ملكون دي أتلتي وجرين يكل ملكون بهم يتلتي ثم يبقى سلام فالالتفات هنا تجي على الختاب يكل ملكون دي تلتي بريح فنولا طيبة فنولا بسميار بديار فنم فرب فرب إذا جئتكم تانتا بها كل ملو عليها لولا جاء تاريخ فنجد إلى كل مكان عاصف من كده فيلا باتا كده تنقل باتي وجاءهم الموج جبل مفنا ينيدل كم من كل مكان كل مكان تندم بلا وظنوا ودم تلسن يجيكي أنه قتل دي وهيت بهم على قبي كورن كدلا جيلي كان نجيل أهلكوا بمانا نبي والها نعم بكجل مركمان دعوا الله تعالى لكم عندي مخلصين له كجكل سند الله من سوء الدين إلى دعاء الله دين جنب ما ندعاء إلى دعاء بكل سند من سد الله دمائه
يسمى بهم لا إله إلا الله لا إله إلا الله سلام كلهم في الأول لم يكن كل في بيت لا إله إلا الله ما لم يفعل أوتو نيم كلهم في الأول لا إله إلا الله إذا قال فلئن أنجيتنا والله من كلي نيندل كيسان من هذه نيم مسلم كنا جل لكونن والله مترلا من الشاكرين إجاير لا لكونوا فلما أنجاهم بالمنزل الله نادى الكيسان ديداهم يتلون ناتك يبقون في الأرض إذا نديروا كبانكو كانوا بغير الحق تونيا تنولا وليك فلنك فيان ندرون سلا تونيا تجيب يا أيها الناس وأدنوا مكان قول ورجو مولو بيللا إنما بغيكم الله تونيروا ولا أنفسكم أجنبوا بلا لفرموا لكند متاع الحياة الدنيا اللهم الدنيا بل ودهم دمالتي ثم إلينا وكلا كان دارا كان مرجوكم المردين كلا بولتو فننبئكم نسنا لكباري بما في مبيلك كنتم أتلت تعملون لك من بارا إنما مثل الحياة الدنيا منزل الله الدنيا بل ومثال كما إنك من دسنجو بنيامين أنزلناه مسنجو من جندي من السماء فلنسى مسنجو فاختلل به نبات الأرض ولم بانكو فلم فمن نعمة وسنجو سابلا فاختلل به أي بسببه نبات الأرض بانكو فلم فمن نعمة وسنجو لسابلا مما كبو فندو يأكل الناس مولك من دوم سنفهم لتو والأنعام أنا بيامل بمن دوم لنعمة كيرولتو حتى عرف إذا أخذت الأرض نمبانكو يدتروك زخرفها بانكو فنيالا جانكو نالا نينياتا والزينات أبي جانكو تا نينياتا نمبانكو يالا نينياتا والزينات أبي جانكو تا وظن أهلها بانكو دونكي ولسنين جيكي هنبي وظن أهلها وسلفهم دونكي ولسنين جيكي أنهم كوتو لسلام قادرون عليها ما فعل الموت وسلفهم الكروكا أتاها أمرنا منزل الله فنكيتي سنا وكان ليلا سوت لكنو أو نهارا ورنتي لكنو فجعلناها زو سلفهم ينكي حسيدا تيفمتي كأن لم تغنى أجكان لمن ترسبت النوم بالأمس كنا بيس جني كذلك منزل الله فمن ينكيتي لبنيوت تنيا من نفسر الآيات قال لك لما يدري لبنيوت تنيا لقوم مولي يتفكرون من بيبير الله والله منزل الله يدعو تكمل كلي إلى دار السلام كتاكي شكر داكا ولم على جنوتي على كلي روح مولا ولم الإيمانيات ويهدي من أكم وكان دي سواء كان لولا في ميين إلى صراط كتاسلو تاكا مستقيم من بيتلين والمسلمين نوت للذين بمولين أحسنوا من يباروني يندي الحسنى أرجعنا لبوليد الذين أحسنوا الحسنى للذين بمولي أحسنوا من يباروني يندي الحسنى أرجعنا لبوليد نفاد بداول البر أرجعنا لمن وزيادة أن اللفار ولمنزل الله فمجوتي كما نادى حديث الدنيا من صحيح مسلم كنو سلان زيادة جنفنا حديث وليا فسرده أقول من نظرت إليه سبحانه وتعالى ولم منزل الله فمجيبوتي ولم مقبالة ذلك المعلم بيبلغ ملكنا من رجلا ولا يرهب ودمور الركلا وجوههم ولنيادا للا قطر دبوت ولنيادا مورلا ولا ذلة ونندو يا فلندي نيادا مورلا أولئك ومن قل نما دنقول أصحاب الجنة ولا على جنة مرتيهم ولفهم فيها أرجنوا كنوا خالدون والذين أنموا دفنا هنبي والذين أنموا دفنا كسبوا والذين برموا من دفنا كسبوا السيئات إبالة بار جول الله يوم ما كفرت الذين فلوا كانوا يروا يقول يعمل للذين أحسنوا سلام يندور فنا والذين كسبوا السيئات أنا من فنا يكون جوابا جزاء سيئات إذا يلون كوجا وجو
بمثلها أنهم كجاولا ولن جهنم موتي جزاء سيئة ولن كجاول مدوليا باراجو بمثلها يبادل عنهم ولن جهنم ولن جزاء وفاقا وترهقهم ذلة دويا بول فلم مورلا ما لهما من تردل من الله من ستر الله ما فولا من آسمين هل تنكر لكن تتر لي كأنما بشيتي أكمن نيسا في مورروك وجوه من يدادلا قطعا تلنتي مولا من الليل سامدن سوتو دي بول مورتي يدادو كان مظلما سوتو من بدبرين أولئك آمن بجودن قول أصحاب النار ولن دنبادن كولتيهم ولفنفنوا فيها دنباكنوا خالدون بدون الجلد ويوم يسلم دندن من نحشرهم بين كفلانيو جميعا بهم ممو ثم نقول وقلم بفروغ للذين موليه أشركوا من إفرانك فيها بارا مكانكم أليس بدل لبلا سوتو دي عاملوا كنتولا إننا نسبت إلزموا مكانكم فللذي من دروك الله فلا سولا أنتم باتوا لفهم فمولد وشركاء ما نالد يوجلون فزيلنا من صلى الله عليه وسلم بونيو تروك بما نام يزنا بونيو تروك بينهم يتلو تيما أكرمون يكون دينيو تروم تاسل يوم أيها المجرمون وقال شركاؤهم إذن يوركو يكو ما كنتم أدروا من ترى يعلمنك إيانا تلوم بالنار بالدنيا تعبدون علمان تبلون تلوم كنده فكفى بالله نزل الله وسلم شهيدا سيدو بيننا ندل تيما وبينكم أنا ندل تيما إن كنا ندل كتا عن عبادتكم أتلم بتوتو لغافلين بلن بليارين لما كرمتا هنالك منزل الله ودين كراتو لولمتو تبلو إذا كنت بروك لكل نفس إلى ما بكرين كدنا لا ما في ولا أسلفات أمين تبين لباروتو وردون على المرند إلى الله من زكى الله وكان مولاهم من قريبيس من صوت الحق من سيابتون يا ريبي مرند ومن سوكا وضل عنهم ورفعوا به من تتل ما كانوا يتل ترى يفترون كمن في كفن يالتو قل كلا ما فيكو من يرزقكم جمالك هذا الهرج من السماء كمن سندبلو تو والأرض أنم بانكو جمالك سنفهم فلنداري أما يملك السماء أفدي هل سايم جمالك ميرو مرنا دافم أما ميرو مرنا تدي ولا بصار أنم جيرو فلن جمالك مرنا فلنياك سولين ومن يخرج الحي جمال فلندني لما فنتندي من الميت كما فريو كنو يخرج الميت كفريو فلن فنتندي من الحي كما كندو كنو ومن يدبر الأمر أنم جمال فلنك كيتي كونيا لدى فمدتما فسيقولون إبا فلن ينكاروا رجابوتو الله من سد الله دم على فقل كلا ما فيكو أفلا تتقون فالدسل لهم من سولبهم فذلكم الله ما ينكول بددات ليتم ولمن سد الله ربكم الماري والحق من ماري كان جاء بتونيا يارين فماذا سلام في جمال دم بعد الحق تونيا لنا قولا إلا الدلال ففي الأدرم فأنا نادي لدم مسلم تصرفون من بعد النبات لبندل الإيمان يكن دليل لسبب الكولا كذلك من سد الله فمن لبندل الإيمان يكن يامن هكذا كلمة ربك ما إلى دار الدنيا تتني على الذين ملكا فسقوا من نفاس فيها بارا بدل ما ولله أمر أن جهنم أنهم قالوا لا يؤمنون بالإيمان على كلا ما فيكم ومن شركائكم فالجن جلهم الكون من جلهم بجيلة يبدأ الخلق من قد داروا فرو ثم يعيده وقل يا مرد على تنياكولا أين مردكم يا فرن دجامين قل أفيكو الله من سد الله يبدأ الخلق لقد أكداروا فرو لي ثم يعيده وقل أكدا مردك يا فرن دجامين فأنا سلن يادي لدم تنفقون من بعد النبات لبندل على بدوكا دليل الله سبحانه قل كلا ما فيكو هل من شركائكم فبلدن يجلون لكم لبا من فجلن بجلبا يهدي منك كندندر وغير الحق كدات ونعكا كل كلا ما في الله من سكرن جو يهدي كندندر وغير الحق ونعكا
أفمن يهدي فدي منك كندن دروك إلى الحقيقة تونيا كمول من ستالات أحق من ولد تونيا يتبع أن يتبع برمو يبلان وما أمن فندم مولم لا يهدي من بك كندن دروك إلا أن يهدى فنيا كندن دولين جلمولتي فما لكم من بعد كيف نادي لهم تحكمون على كيتي نادي لا من كيتي تنياري الله وما يتبع أكثرهم نين جلم بدلا فيم بابك فيو فين نما جلم باتوتو إلا ظن فميرو دوان نجيكو إن ظن ميرو دون نجيكي بمبالو لا يغني وبك كارن درو كينو تما وصلنا ولا من الحق تونيا نينوتو شيئا أنفندنا ناميرا وتوصلنا ولا سبتين دولة إن الله من سكلنك هو عليم الأمر النالتي بما يمبينك يفعلون وما كان هذا القرآن من صلى الله عليه وسلم القرآن ومنك أن يفترى نيسى ميريا صادقكم ولو كتاب داتد ما رأيكم من مباكرا لله تفسيره كلا حنيد أيضا من فقد يفعلات وقول بسيالة قالوا ما كان هذا القرآن أن يفترى من دون الله وبكن يكون في فرن وكمان صلى الله عليه وسلم أيتين بيران ولي القرآن ونيمناتي هل سأل فليتا لما نعرف أن النور الإمام تدي ولكن برند من صلى الله عليه القرآن وجندي تصديق الذي برايا كفي من تونيا يندرمتي بين يديه من ساوند جنات كنا كتاب فلولتو تفسير الكتاب أنك كيتي البيب نوتا القرآن كنو لا ريب سيكا من ترى فيه القرآن ينتو من رب العالمين أبونا ندافع دانا من سوريا تفسير الكتاب بمعنى كيتي البند نوتا من القرآن كنو أما كنو بلا يقولون فبين فلبن افتراه كلا القرآن كن في فولد كل كلا ما فيكو فاتو ودالفنا فيروك بسورة سورة كلنا مثله من القرآن ونمتكرر فنم أراه بتلا على كراليان منات ودوا عليك لروك من علي مولك كماندي استطاعت مال سمبو يمو كماندي على بي كماندي من دون الله من صلى الله تنوتو إن كنتم صلتنا الله تلقيتا صادقين من فلان تكون لكم القرآن وكم فيكو بل لكم بلا كذبوا من فن يندرون سوسورو لك بما في ولم يحيطوا به علما إمام من كورن قد نولون دي لولي لولون من كورن قد ولن القرآن وتي ولما ياتهم أنهم كمان نيتلو كم فلو برابن كان دي تاويلو القرآن كمان بفوي يانكن كدول ولا بما ولا من كم فلو برابن كان وكذلك أن فنندرو كتنيا من كذب الذين مرفنا فنندرو كتنيا من قبلهم من ساوند دغندي تلكنا فانظر كلا المسجي بروك كيف كان أكدا نادي لي عاقبة الظالمين تونير لا لبند نادي لي من كلا يا مرفنا يندي لبند نادي ومنهم من مر بمكان قولكم يؤمن به وكلمان يعني القرآن ولا لد آياتنا يندي فنم ومنهم من برمور منكم لا يؤمن به ولمن يرى القرآن لا أبدا وربك أجل أن يميت مالي وعالم أتلل بالمفسدين تنيار الله سبحانه وتعالى وإن كذبوك كلا مالي فنيند فقل سنم فيكو لي عملي ندل بارو بنيلد بند جولا نبارو لا ولكم عملكم على فلن نبارو بالي فلن جولا نبارو لا أنتم أتلو بريئون الباريات لي مما ولا آمنوا ندق من بارا وأنا ندم فنم بريئون فنم باريات مما ولا تأمنون من بارا ومنهم من مدوا بينكم يستمعون إليك وكيل ملك لا يما لك رنك ولا فأنت تسمع السم أفدي تلسكير مفوت كلا سوى يرندنكم ولا ولو كانوا هل تلسكوا لك لا يأكلون تأكل ما يلا ومنهم من مدوا بينكم ينظر إليك وكجيب روك كلا يما كان فأنت تهدي الأمية أفدي كلا يما سفين كنت وجيرندنكم ولو كانوا هل تلسكوا لا يبصرون إذا كان وصلوا جرا إن الله من ذات الله لا يظلم الناس بكمولتون شيئا أن فندزنا
ولكن الناس برندهم مولوا أنفسهم يدفعوا ما يظلمون كيف نتوني ويوم يسنون دينهم نحشرهم بك فلان يوما كأن لم يلبسوا إكمن ديما في وفين كرك سبتي كأن لم يلبسوا أي كأنهم لم يلبسوا أكمن ديما في وفين سبت الدنيا والليلة كبروا لكنو إلا ساعة فوات كلندرو من النهار تلبلوتو من بيوساب لا يفهم من جبل مويل ولا يكيو لكندو يتعرفون بينهم بينهم يدمالو تيمي بينو سوتيلا ولا نيبل لك برو كندرو بينو سوتيلا نو سوتا وكولا سلام إسناد لو لكندو تيمو سلام كم تنمر لك برو كندرو مول بينو سوتيلا مول بينو لون نفنا برا بتادو من درو سلام بفيل لا نيو سلام sababu me yati na nyo sute o be dina ko mo ne be o sabula jere fe mo sala ya sabula mo te mo nya so to ko teke bar ne mo be bul ta dron ita ba na kare fe ndin bar sala ki jafara fe mo be bina jela o ba tan na mo be ngina la nyo sa ita nyo sute ni me be tulun ne te tulun da bar ne min ko ta bayila ya ma de jahala la ta يتعارفون بينهم قد خسر الذين من زل الله فمر كسارة بنوتا كذبوا من يفنان دون سوسورو بلقاء الله من زل الله بنيو يالا وما كانوا يدل من كفنا مهتدين كالجمرتي وإما نرينك كلا إما ننسرة تاتي جيرندي بعد الذي فهم دولا نعيدهم من الله من لا ينكر كتب من دار جيرندي ولا أو نتوفينك ورن دار دكيلا ما بلن لجني ينكر كتب كنا فإلينا يسني الله كن دكان مرجعهم يبيمرون دكرابه ولدو ثم الله وكل من سكلان كهو شهيد أدم سيد ولتي يلاما في ربكم يفعلون منكم مبارك لا جواب كنت لدي ننسرت وإما نرينك ننسرت دار جيرندي بعد الذين نعيدهم في مدولا منه نعيدهم يلا هدم لا ينكن كدود نو ينكن كدود لنا تعالى تكيلات البلور يدوسنا ولا جوت أو ندوا فاين بعدين جاء فافرن ينكن كدود نمنا أتارا فوي تكيلات كسيتوا دودولا كانوا فايلين مرجو عند عليا ولم دافعونا ثم الله سيدنا لا ما يفعلون ولكل أمة من دعوا من رسول كيلا بابين فإذا جاء رسولهم إلى كيلا ناديت الغي فنيندي قدي بينهم إسنا كيتي تلني لو كيلا يامر تيما بالقسط تلمو كان وهم أن يقتلوا لا يظلمون يتبنينا ويقولون كفروك متى هذا الوعد ينكبركم ولندود الله دوت مجمع الموت إن كنتم سردنا تلاتوا لكتا صادقين قل كلا نما فيكو لا أملك لنفسي انت دمار لوكي أنه لم فموي ضرا تورو لنن سابن دون فمو بلا نفا ونفا فلما نفا فلما رمم في الإنسان سبن فنكم إلا ما شاء الله فمن صلى الله من لم يكافو لبكلنا لكل أمة من ترو من تأجل وجول بابي من دين أبي فالوات منا إذا جاء أجلهم نلوات من سيدة الماء فلا يستغفرون إتيتكم دلتل يسارة إتيتكم دلوات من مهنوات كلنا ولا يستقدمون أدوتهم بلوات من فنينا تلد قل كلا إما فيقوا رأيتم على الكبار با إن أتاكم عذابه من صد الله ينكرون أتاتلكم بياتا سوتوا للا أو نهارا فندنا دلكن تلبلوا للا ماذا فإن جمال مسلم يستعجل منه أككرون بمن كتو المجرمون مكرون بكرون دلا فإن جمال كتو سلام ثم أفدي وبيكولا إذا ما وقع نبو ينكرون دلجية لكم آمنتم به وتنبولا بالإيمان يلا من صد الله لبن آمنتم به فوتنبولا بالإيمان يلا ينكرون كننا هي احتمال فلا أمر جعلك ولا أمر ينكن كتوكا الآن يودي سائلنا بالإيمان يا ربنا بين كلا ولا وقد كنتم أتركتم به ينكن كتوكا تستعجلون
ثم قيل للذين وقل اسنا فوروك مولين ظلموا من يتونيرو بارذوقوا إساف يالنروك عذاب الخلد جهنم دومو ينكن كتولا هل تجزون إتاتوا الجول إلا ما ففنوا جولا درون كنتم أتلتتا تكسبون لك من برا ويستنبئونك كلا نما يكا كبار ينو كيبر يستخبرونك كي كبار ينين أحق هو فني ينكن كتولا ميكا فتاني ينكا بركونا ولو أحق هو منفوض متونيا لما تبان قل كلا نما فيكو هاتو نالند مانا نعم وربي إن كل جماري لبتو نالن كبر كنا ولوني ينكن كروتي إنه ين كبر كنا ولوني ينكن كرو الله لا كون تو نالن ماتي وما أنتم أتول تكلا بمعجزين من صدق الله ينكن كرو دناتي ولو أن لكل نفس نخنوني لما وني لما يجي حرف جواب ولما تد بمعنى نعم ولو أن لكل نفس هل نادرني لما وني لما نكون بلينا ما وني لما ظلمت لما من كافر يا دا فان ايتوني ربانا نم في بني لما وني لما في الارض من بانكو كان لفتدت به دنو بيبي فانكم كالا ولا دي الكلام دو نياد موسى لبننا الدنيا بيدي على البيت جهنم دنكات كيسا لفتدت به وأصروا الندامة من صلى الله عليه وسلم مسو كله لما تملا من راو العذاب برينيا ينكن كروجي وقضي بينهم إن هذا كيدي دافن رتيما بالقسط تلما كانوهم أن يقتلوا لا يظلمون ألا تونيا نام لله إن لله ما في غيب من صلى الله عليه وسلم في السماوات من مسام فتور ولود والأرض من بابانكوتو ألا تونيا الله إن وعد الله من صلى الله عليه وسلم بتونيا لا يمكن أن ترى لا يدور كل من فنياتي نقول لا يدور تونيا كتبجي فنيا كتبجي ولئن وعد الله حق من صلى الله عليه وسلم تونيا لهم وكبر كل تونيا التي جهنم تونيا التي أرجل تونيا لهم ولكن برندم أكثرهم مرجما لا يعلمون جما من دلهم قال الله يريد تونيا التي هو إرادة من صلى الله فانفمه يحيي لك بلندروك ويميت لك فارو فلنك وإليه أن كدا من سكلنك وكم ترجعون يبارك بمرند لا تدخل الله كلا بما سلالك والبارو يا أيها الناس أدون مكان قولوا بريب مربيل لكيو قد جاءتكم موعظة والله تونيا تونيا كبندو نادالك الندي من ربكم من بطالي نفل ماري ربودي وكبندوني ولما القرآن وفهمتي وشفاء نبورو فلنا ذلك لما كورم الجاروي في الصدور من بالي سيسود كنو بورو بيو فلن جارا لو دمال القرآنوتي تفندر كورم سيكا كورم على سوكي كورم جاتل كورم أصحابي جارا وشفاء لما في الصدور وهدى والقرآن مكندن دنا ولفننتي ورحمة نعم ولفنماتي للمؤمنين لمن يا مؤمن ولا نكرنا جارو كنديا أكرنا لنيمو كسيا كداني من بفتن أبي ماما كدولتي قد جاءكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين نينو دار القرآن كي كمن بيسوت جلكيو إجارة أسكية كنلوتي أساسي كورام رجال من بيسيسو كنو سنم كورام إلا تفندو سبتيا سيكو سبوجي دانكني أسبامبام ولا من دو شفاء لما في الصدور كورام من فلم بجارو نسندو كنا سابي كندياندي وهدى كنلو فلم ما تفيلا ورحمة نيمو فلم ما تلا دنيا سديا لاكرو سديا برالا من بيجو مالك نمشي بيسوتو للمؤمنين لمن يعمل لله لتمكن لمن يعمل تجاد فندم يكونوا ده أما فنجاد لله بالقرآن جودردا فلست أترك ذكرا جلالي كرما لما القرآن تده قل كلا جمع فيكو بفضل الله من زل الله في سمنته ولم يسلم يا دينوتي وبرحمته أنا لن يمو من كتاب القرآن فبذلك ينفلول سابلا فليفرحوا ولو سيكون دال سلام كارون كون دال ربنا بيقولوا احتمال دوموتي قل كلا جمع فيكو
بفضل الله من صلى الله عليه وسلم ديا من القرآن نوتي وبرحمته أنا لن نيم من غير مسلم يادي نوتي فبذلك ينفلوا سابلا فليفرحوا إذا كنتاني هو وكنتاني خير ولخير ما يأتى مما كتم بفم بلا يجمعون بمن كفر يوم الدنيا على القرآن بلا يكي مسلم موتي أبانت موسى سيوو في وفنا إتلا سيوو في ملوات وما لا سيوو في وفنا فمن بيو نعمل وتنين مسلم كان كابا كافر الله كلها كفر إن آية بندقها كل بفضل الله احتمال فلا دولك بفضل الله ولم مسلم يادي دولك بفضل الله ولم القرآن وبرحمته رحمته جن دولك القرآن دولك هذا مسلم يادي فبذلك ينفي سبن تياني من نيم من ديتال فليفرح أفا يكون تاني لا ولكن فرق جمالته فرق محمود يلا فرق مفلول القرآن إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين ومقارنة فرق ولد ومفرق ولد مذموم كنت أنا من بكتا كافر يعني على سوق لك بلاو قارنا يقولك ألم الله فكنت أنا سيفا كم من هني بيجي يكايرو سر يدي يولو ولا يمسو سر يجعلوا لكم من يتنتم لكم من يتلون لكم من يسروا لكم من ومكن دانا جمالتي مذموم ألم الله فكنت إذا كنت أنا لا يتندي كم برابك تجنو بوله بكتا من بتياده كنت أنا من تندو ده كنت أنا مفللت كنت أنا بكل ما جنو بوله بكتا كنت أنا تندو ده أبراج ولا بكتا نيا كايرو سر على بو أبن نبو كم ده كولا دينو يوم فكل لينيا وكيجي dino e men fofu siti ñaata wo keje sile be barajo la soto bari de kayra so te ko ben dum kulila kayra kon dano tan men be ku yala alaye wodo sile te mo fara wala to madmum qaruna wala sambala mo ko wala ne kay kana kon tan ka do ala be la kon tan la kon tan la malu men la kon dano ala so fo de bar jam ala fa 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 ya fa wo kon tan wodo kon dano mo falalti ten turimo anam be ko sila ni kena misila mo tan ko no fana la ta yel kan ha ite se wala mbala soto de ikana nyamo fa be dunya ko sala be be te bu be te bu de wala na ko fa ya farahu huwa khayrun mimma yajma'una ma wala kayra ma ya dafa mati ita no be men be ka ko la nyokan dunya kul gila nyama fa ya ra'aytu malan kibari ma anzala Allah min jindi lakum atul min rizqin ka kharajatu waja'alakum adon nada kero ke minhu kaba warje wato halalan araman alayul haram yandi wa halala alayul halala yandi walam bahiratun min sa'ibatun min yawt alayhi dadali amam fi min haram yandi kama faman nada wal haram yandi amam min halal yandi wal halal yandi kuma kamun dali alala ko dadal mal ya yamandi wala yandi pulgila ma fa ra'aytu malan kibar ما أنزل الله فعل من زد الله من دلالكم ما تولي من رزقهم أي هرجع من دلالي بما لا خلق فجعلتم منه أدلنا لك يروك ودداروت حراما الفعل يدول حرام يندي وحلالا علي يدول حلال يندي قل كلا يما فيكو الله أفدي من زد الله أذن لكم يو وديات لبنا داتولي ينقول لبن أم أكم بلا بمانا بل إضراب الإبطالي ألبوكم وكم فرن على الله من زد الله كان تفترون ألقفن يالكم في فضلون كالا على الله كلو سيد قل الله أذن لكم أم على الله تفترون أم جنب بمانا بل وكم بلا فرن فان وما ظن الذين من زد الله كم من أمور لجكوت يفترون منكم في فورك على الله من زقلنك وكان الكذبا فني يعلم لفهم فما ولا بيروني لجكوتي يوم القيامة لولو فندو يا ميري لني فني يا القيامة تروسي لما بنفور مولجكوني لميروتي بان إن الله من زكرانك ولا ذو فضل والله في سمن ديارك ولا ماتي على الناس مولو كانوا ولكن لا أكثرهم برندم مولو فهم لا يشكرون وقال جيد ألا في سمن ديار مولو كان ولا تند ينكن كدوب كتريانا لا أبني مالي مدرون وما تكون تترى لك إلى نما صلى الله عليه وسلم في شأن أن كون كيلنتو وما تتلو ودو ذكرن فلم منه كبولا وكونياتو من قرآن كبو كرم فندو ذكرن فن ذكرن وكونياتو بمنتو
ihtimali fula wama takunu da kilade tarla fi shani kunyato si se kota dali ita tarla kunyato wama tatwa da karanna fana minhu kabola kunyanyinto ita karanna je min qur'ani ita alqur'ano fan karanna je mu doti in minhu murunda salikan amrunda allah kan wama takunu da kilade tarla fi shay fi shani an kunyaki dinto wama tatwa da fen karanna minhu kabo man sadallahu min qur'ani kabo karam fen do ran kabo alqur'ano to ولا تعملون سلايد يا من دامن تولو كان الجبار لا فنمت الكلان ما من تولو من عمل هل بارك لنا إلا كنا عليكم فند من سكران كيو سكاتو لكندر مسودا سيدتي إذ تنبو من تفيدون البيك جنبلا فيه الله بارو ينكون وما يعزب أبك يمن فنم عن ربك كبود كلان ما ماري يبلو من مثقال ذرة من ولم لكل يكن دون وكن بك يمن علما في الأرض بانقود ولا في السماء إنسان سنتو ولا أصغر فندق من دوياتا من ذلك من ولم تي ولا أكبر فندق من ورتاتي إلا في كتاب فبيصدر له المحفوظ مبين من ببنكير بكويرين ألا تونا أداة التنبيه أبناوي لكم وساتلا أقول إن أولياء الله من زد الله لوليل أكوكينيول أتيرول لا خوف عليهم ما سلامة الله ولكني بالدنيا جم ولا هم أدود كلا فنم يحزنون بسم الله كلا أفهم هذا فسر يسلم بما لم يوليلتي إمام الشافعي من لنا لمن كوليلتي وتوليت على بلده بلا فهم هذا من قبول فين أقول الذين وليل مولتي آمنوا من الإيمانيات وكانوا يدومة والإيمانيات فنم كانوا يتقون كسلم من ستر الله biri limaniyata ina da duma dan ya su da mafanan kan ko fata kai man bunno de ni wala ba kele alalai ni ba to lade alalai ni ngada ma dum do nya ma don su da masu fur be su da man satallati wala buloti da do fe ma la man la fi minna nya da fe jibe la man la fi minna to do da fe mo la man la fi minna da da fe mo man di alai ni na bili ya tide ako fardo da kewul mu diya ko bana mo ka yo dam ala ko mo la nafilu la siya albeka fardo albeka inda fardo satana ndo bari ndo ka nafilu siya wala yazalu al abdu yataqarrabu minni bin nawafil hatta uhibbu fa idha ahbabtu kuntu sabab iman fardo kan diya ka wala da kala salam fardo ko la bina nafilu ala batu siya ndila nafilu qur'an karam nafilu sumul nafilu salo nafilu sadabondo ibnu siya ndila don ala ka be kan na ye kanu aka sake tulo te kamo yoro kemen asike nya te ka gero kemen asike bulo te kamo taro kemen asike sino te ka tama nin jomo fata daw nya do ne men fata ala aka sake sila mina bi ya sila sana karamatu di wallahi di baliya di lawliya karamatu la tunkaru wele do karamatu sulu ma soto alladhina waliyallahu amanu min limaniyat وكانوا ترنم فلم بري بدنيا يتقون كسلا من صلى الله عليه وسلم وكان لهم البشرى إما جسيوا بولي في الحياة الدنيا بل ورجعوا في الآخرة بل ورجعوا بل إلا فلاسون وطنياونا النبي يومون للا فلاسون وطنياونا ابن حجر يو فلاكم وما يبلي لا فلاسون ورندي النبي يومون تاكامري كافريات لدي النبي يوم يوم كوبالي تبلي البيت لنوما لا تبديل يلا من دلا تكير لكلمات الله من صلى الله عليه ذلك غني من سال وليا تم هو الفوز ولم غني وتي العظيم من بور لنا ما لا عليهم بكل ديوان كنو ولا يحزنك قولهم كلا ما لكم كانوا كان سند كافي من كلا يا موت كان سند ان العزه بنيان كلنكيا لله من صلى الله عليه جميعا kewu wata gini ala bulu doron ala la bunya be ala la bulu bunya be ala bulu wata bi ne la ta kana gini mo bulu ni da ko ka bunya gini mo la bulu do ya wala be ta bare ka bunya gini mo ma re la bulu islam bunya so wala na ko jang in fa wala yahzun qawluhu ba wa do la ka kila la sallallahu alaihi wasallam kila ya iman ke gindi shukula la mo nyama to la mo ba to la mo e ka ko le siandi
man sallallahu ka wala yahzunka qawluhum ila in kuma kan me ka fa ya kana sun ka du ton tete bunya no den te kon te bunya la bare te do ya no den bare te kai bunya wala nyindi innal izza bunya din kalam ke ya lillahi abi alal jami'a na be mu fe man ran mo buji mo bi ga mo bunya no ni ala ma bare ko man yuhinillahu fama lahu min mukrim ha ni ala mo do ya yake mo barakan tamata bunya din la tar no be te hanin dunya be ya ka te ko be bunya la ko bunya ro be la ka do ya la wodo nim bunya ka ni ala abi amo ala ta du kana ni ala bu da ha na ye do ya mo te bunya no la na ye bunya mo te fe ya la inna la yazara bunya nan karan ke ya lillahi ma be ala le jami'a na be no wala ma den be bula bunya de mo ko no huwa sami wa ta'ala wa irladikum kanu la al alim adalla la ta'ala ala tunya inna lillahi man fi rabbi bi manzati allah damale fi samawati min bi samfada wuruto man fil ardi an min bi bango to bi yani marado silola man traje di yani faya silola ma yatabi alladhina mon bi ga fe wo fe no made yadona idul ga jalango men batu e men no ga batu roke min dunillahi manzati allah tanutu suraka iman tara den nyolu fa no makanje hakiko nyama de dan fana ko silo bi jede ma yattabi'una haqiqata suraka wa in kanu yusammunahum suraka li anna shirkatan la fi rububiyyatihi muhal akam da jalam men be bakta dunya alam fi awna men be ko to mu alalati be jalam batulla wa ma yattabi'u alladhina mole bi kan no maro ke yaduna men no ka batulo ke min dunillahi manzala tanu ka jalam ni batunje ibaw jalam men batun kan je suraka bul man ke ala den yodo famati to nyanya jalam man ke ala den yodo to nyanya la ilaha haqqun illa allah kado jalam be batun kan da bar to nya fa nyama iman ke batu famu wodo ne jalam do dambe yandi ala iman ke ala den yodo to nya fa nyama lende kam da jalam mo majazu de mo bi haqiqo wala nyande ma yatabi alladhina mona biga femolu noma yadona men ga baturoke min dunillahi man sallallahu ta'ala jalamu ni tanu la suraka iman tarabula ren ala dan nyoto nyaayare mu fangol noma de yattabiuna ibiga fe wo fenne noma illa dhanna ko jiko ni miro do ka ko jalamu fana mo ala lati wa innahum ma nan ko jalam batulale man dara fe wo fen kan illa yaqusuna fa fan yadrun ila jalamu fatu هو الذي على المنصور جعل لكم الليل ما يسوط لبند عليه لتسكنوا فيه برالس سبتاكم والنهار تلبلوا فلا لبند عليه مبصرا كاك جيري لنتي إن في ذلك سوطون انت لولا نعمل هالوتو لا آيات والله دليل لبي على الكلم بيان على سنبول لقوم مولي يسمعون قالوا يهود للنصارى لكم أنا من نقول ملاك ولا من صد الله دم مسولت يقول اتخذ الله ولدا من صد الله متروك دم الله سبحانه سناب من صد الله كبدين سدون ينتو والغني أدل من زكار لنتي له ما فيما بيبات لين في السماوات من بسم فدا ورولوتو وما أنا فيما بيكيو في الأرض من ببانكو يعني مرة رسولنا إن عندكم أمن ترى تلبلد من سلطان وان دليل كلم من دلات لول بهذا لنكم موفوتو وتقولون افدات بفور لك لبن على الله من زل الله كان ما كفم فعل ما لا تعلمون تملنا قل كلا ما فيكو ان الذين مؤمنون يفترون لكم في فورك على الله من سكلنك وكان الكذب كفني على الله لا يفلحون ولتكن لكم نوت دياله متاع دهمول بولي في الدنيا جمن بدويار ثم إلينا وكلا كان دالك مرجوهم بمرون دنكرا بولتو ثم إلى مرمك ولا نذيبهم بيننا إلى العذاب ينكن كتولا شديد من بدي من دين بما وينكن كتوسا بدا يفهم لا كانوا يتول تتا يفرون بمن كافيا وتلو عليهم كلا يما سكرم مكا كافرولي نبأ نوح النبي الله نوح لكو ككبار وكجيه إذ لما من قال لقومه نبي الله نوح قال موليكو يا قومي
أدلنا مرين كان ناكتا كبرنا ورتناكتا ورلاتي عليكم أدلكم مقامي ما سبروا منك عليكم جنة ولا طالب وتذكيري أننا لك وندو بآيات الله من سد الله كريم بعد دليل الله فعلى الله ألسني لونك من سد الله كان توكلت دعنا توكات لك فأجمعوا وتعرف أنكم أمركم أنكم يا الله وشركاكم أنا لديني فلان الكفرين كفرين ولفلان في ثم لا يكون أمركم وقال لكم يعني كانك عليكم أتركا غمّا ما بلان ستر الله تعالى ساكن يا بيلهم ثم قضوا إلي وقال لبين أنك عليك وكلنا لفت منا ولا تنذرون الكان لوينيه فإن توليتم ناليالك ودنن كواندورا فما سألتكم دما تدنن كاد من أجر جولا نجن كلا يا فلان دوكا إن أجريا نجو من تردا ودا إلا فدرون على الله من سكرن كيوكا أمرت يند يا مرلي أن أكون فرما ترى من المسلمين فانسيلا لبملوكنا فكذبوه ينوه فنيندي فنجيناه من سأل الله بنا كيسندي ومن معه عن من نبافي في الفلك كلهم كنوا وجعلناهم ناديت لك خلائفا بانكون تسيلالتي واغرقنا الذين نمروا تونن لباكنا كذبوا من يفنن من سوسوروك بآياتنا نكرم بايا دليل الله ولن توفانوت فانظر كلا نمسجي بيروك كيف نادي لموكانا أكلا نادي لعاقبة المنظرين مثلا لمول لبنت نادي لمنظرين منه مثلا اسم المفعول ثم بعثنا وقلنا ربنا نمكيروك من بعده نوح لتنبوكولا رسلا كلا ريامود إلى قومهم نور فلان كلا مولك عنده يقول إبراهيم بنيامين ونهود بنيامين ونصالح بنيامين فجاءوهم والفلان تاتي لامود كان بالبينات من دليل كيولو فما كانوا بري لامود من كيلي يؤمنوا نسل إيمانيا بما فمصاب لا كذبوا يفن يندروك به ومنا من قبل جنن كلا ريامود كان كذلك وين سنمود نتنيامل إيمانيا من دنجي نتبعو من صلى الله عليه وسلم روكتني على قلوب المهتدين لأن تنبيل على سنمود كان ثم بعثنا وقلنا دولين درون كيروك من بعدهم يتولى تنبوكولا موسى فننكي وهارون إلى فرعون كذا فرعون كان ملئين أنا لا أعرف كفوا بآياتنا نكا وقول فيه فاستكبروا والفرع يفندوا عليه وكانوا إكتا قوما مرتي مجرمين منهم مكروت فلما جاءهم الحق من صلى الله عليه وسلم ناديتلكم من عندنا كبنت فانفروا قالوا إكو إن هذا من جتن لسير يمكرت ولتي مبين من ببنكير قال موسى كو أتقولون فالبفور لك ربما للحق تونياي لما جاءكم بنا نادلك كافا يسكرت ولماتي أسير هذا فندني مكرت ولتبوني بطوطايا ولا يفلح الساهرون من صلى الله عليه وسلم من دكرت تامن دلال بك كنا دي بك غنيدي قالوا إيكو موسى يكو أجيتنا أفدتنا دندلك النبا لتلفتنا برنين سندلك وما فلندي أما موفق جيبه كان وجدنا عليه أبانا من فافلول تلمن كان كوما فلندي نجيب روبندي وكان ولم يندرون كان مرندين كولو كان ولكن لكم ما نتلاتنا مفلولي الكبرياء فانظروا إن نتلاتنا برجان في الأرض مثل بانكو كان جول من سيات وما نانو وكايم تبند وكايم الملك لكما أتل مفلولي بمؤمنين لمن يامل لنتونيا للارض يبدأ ألم كلا يامر متلاتي لفتن لولا من ينفر الله زواب من بلاد يلما عليهم براجي ولا من